can fly. مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جدا اعتذر من كل شخص متابعني ومنتظر مني انه اقدم دروس وفيديوهات بخصوص الرسم، لانه دائما انقطع لفترات طويلة، وهذا الشي بسبب انشغالي بعملي. وان شاء الله احاول الفترة الجاية انه استمر بتنزيل فيديوهات بشكل مستمر بشكل يومي. وبما انه اغلب الرسامين يحبون رسم العيون، حبيت انه اقدم درس لرسم العين بشكل مفصل. جهزوا ادواتكم وتابعوا الفيديو من البداية حتى النهاية، لانه درس جدا مهم. بالنسبة للورق اللي استخدمه هو ورق الطباعة، والادوات اللي استخدمه هو قلم البي 2، قلم البي 4، والبي 6، والبي 8. وهذا قلم الجيلي رول لإضافة اللمعة أو الإنارة. وهذا قلم المنحات الميكانيكي، وأيضا أعواد القطن والمداعك الورقية والكلينكس أو المناديل الورقية. وأيضا أستخدم ورقة عادية أضعها تحت إيدي حتى لا تتلف اللوحة. بلشت بتضليل عدسة العين بقلم البي 2. أحاول أملي المنطقة بالكامل. دائما تكون الخطوط بانسيابية أكثر. نزلت فيديو سابق لرسم العيون مع النسب، وراح أترك لكم الرابط بالوصف، وكان درس جدا مهم، أتمنى تشوفوه. أحاول أوضح المنطقة المؤتمة حتى لا تضيع بالتضليل. أقوم بدعك المنطقة بالكلينكس أو المناديل الورقية، أدعكها بشكل كامل. بعدين أرجع أوضح المنطقة المؤتمة بقلم البي 8. بعض الدروس اللي أنزلها باليوتيوب تتطلب أنه يكون وقتها طويل، لأنه بها تفاصيل أكثر ودقة أكثر، فلازم يكون عندك بال واسع وصبر. وأحاول قدر الإمكان أنه ما أبخل عليكم بأي معلومة أو تجربة. أستخدم قلم البي 4 حتى أضيف مزيد من الظلال. دائما طرف العدسة يكون مؤتم أكثر من المنتصف، فأحاول أزيد الظلال. وطبعا قلم البي 4 أحاول أزيد الظلال. دائما حاولوا ترسمون بدون استعجال، لأنه السرعة تخليك تفسد العمل. أنا سرعت الفيديو حتى أختصر لكم الوقت. أضيف مزيد من الظلال، بعدين أرجع أدعك. أستخدم قلم البي 8 حتى أضيف درجات أغمق. أحاول أزيد الظلال بالمناطق اللي تحتاج ظلال أكثر. أحاول أرسم انعكاس الرموش في العدسة. هذا طبعا انعكاس الرموش.
أقوم بالدعك باستخدام عواد القطن. أحاول أدعك طرف العدسة حتى نعطيها أكثر واقعية، وأدعك المنطقة بالكامل. بعدين أستخدم قلم المحاط الميكانيكي حتى أضيف الإنارة أو مناطق الإنارة. أحاول أبرز مناطق الإنارة. بعدها استخدم قلم جيلي رول لمناطق الإنارة القوية أو اللمعة القوية. أحاول أوضح الإنارة. أرجع أستخدم قلم المساحة حتى أوضح بعض التفاصيل. بعد ما اكتملت العدسة أبدي أظلل بياض العين. أقوم بتوضيح الخطوط بقلم البيتو. نصيحة صغيرة أحب أقدمها لكل رسام مبتدئ: حاول تقرأ كتب مختصة بتعليم الرسم وتطلع أكثر حتى تطور من فكرك، لأنه مو كل قناة يوتيوب راح تنطيك تعليم الرسم بشكل صحيح. أغلب القنوات باليوتيوب تعلم المبتدئين بشكل خاطئ، مع احترامي لكل يوتيوبر يتعب ويقدم محتوى. حاول أوضح ظلال الرموش بقلم البي 4. استخدم عواد القطن لدمج الخطوط أو للدعك. أوضح إنارة بعض المناطق بقلم المساحة الميكانيكي. حاول أوضح الإنارة. أستخدم مدعكة ورقية صغيرة حتى أوضح بعض التفاصيل، مثل الشرايين اللي تكون داخل بياض العين. بعدها أستخدم قلم البيتو حتى أوضح بعض التفاصيل أو بعض الخطوط. مثل ما تلاحظون أقوم بتوزيع الظلال بنفس القلم البيتو بالمنطقة اللي تحيط العين.
أوزع الظلال بشكل كامل. دائما خلي خطوطك تكون متساوية بالشكل. أيضا أحاول أوضح بعض الخطوط حتى لا تضيع عندي أثناء الدعك. أحاول أوضح بعض الخطوط حتى عد ما أظلل ما تضيع عندي. وأثناء تظليلي بالقلم أحاول أوزع الظلال بمناطقها الصحيحة، يعني بالمناطق اللي تحتاج ظلال أحاول أضغط بالقلم، بعدها أقوم بدعك المنطقة بالكامل. أرجع أوضح بعض التفاصيل أيضا بقلم البيتو. أستمر بزيادة الظلال. بعدها أرجع أقوم بالدعك. أستخدم قلم البي 4 حتى أوضح بعض الخطوط. أقوم بالتظليل، يعني باعتبارها تكون طبقة ثانية. أحاول أضغط على القلم حتى أوضح بعض التفاصيل. وملاحظة طبعا كل أجزاء البشرة تنطبق عليها هاي الخطوات، يعني نفس الخطوات ونفس الأدوات اللي أستخدمها هي هاي الطريقة. طبعا ما بيها أي شي معقد وماكو أي سر بالموضوع، يعني إذا طبقتوا الخطوات بشكل جدي أكيد راح يصير عندكم فرق جدا كبير بالمستوى. بعدها أستخدم قلم بي 8. استخدم قلم البي 8 حتى أوضح بعض الخطوط بشكل أكبر. أقوم بزيادة ظلال بعض المناطق حتى يبين عندي الشكل أكثر تجسيم. مثل ما تلاحظون أحاول أزيد ظلال بعض المناطق. أقوم بزيادة ظلال بعض المناطق وأقوم بالدعك بالمناديل الورقية. أرجع أزيد الظلال بنفس القلم البي 8. أحاول أبرز بعض التفاصيل. أحاول أزيد الظلال.
استمر بزيادة ظلال بعض المناطق. ملاحظة أنه كل ما يكبر عندك حجم العمل كل ما يتطلب من عندك وقت أكثر. أرجع أستخدم المناديل الورقية للدمج. أرجع أزيد الظلال بقلم البي 4. طبعا أثناء توزيع الظلال أحاول أوضح التفاصيل. استخدم أعواد القطن لدعك المناطق الصغيرة. أقوم بتوضيح بعض التفاصيل بقلم البي 8. أرجع أستخدم قلم المساحة حتى أوضح بعض مناطق الإنارة مثل ما تلاحظون. أحاول أوضح بعض مناطق الإنارة. أرجع أستخدم قلم البي 8 حتى أوضح بعض التفاصيل بشكل أكبر. بعدها أقوم بتوضيح خطوط الحاجب. أوضح خطوط الحاجب حتى يسهل علي أن أضيف الظلال. أقوم بتوزيع الظلال بمنطقة الحاجب باستعمال قلم بي 8. أوزع الظلال بشكل متساوي. بعدها أقوم بدعك منطقة الحاجب. أقوم بدعك الحاجب بالكامل. وبعدها استخدم قلم البي 8. وأهم شيء يكون القلم مبري بشكل جيد. أغلب الرسامين يعانون من رسم الحاجب، مع أنه رسم الحاجب جدا بسيط وخطواته جدا بسيطة. ودائما حاول تركز على اتجاه شعر الحاجب.
اخوان الغالين، اذا كنتوا اول مرة تشوفون القناة حاولوا تشتركون بها وتفعلون زر الجرس حتى دائما توصلكم الدروس والفيديوهات، لانه دعمكم لقناتي او اشتراككم بها راح يخليني استمر اكثر ويشجعني اكثر. استخدم قلم الجيل رول حتى اضيف لمعة في بعض المناطق في الحاجب. ارجع اضيف بعض الظلال بقلم البي 8 بالمناطق اللي تحتاج ظلال طبعا. بعدها احاول ارسم ظلال الرموش. بديت برسم ظلال الرموش. بعدها استخدم مناديل ورقية. اقوم باستخدام المداعك الورقية حتى تكون الظلال واقعية اكثر. مثل ما تلاحظون احاول اقلل الحدة اللي بالظلال. استخدم ممحات في بعض المناطق اللي تحتاج إنارة، مثل ما تلاحظون حاولت انه اوضح بعض مناطق الإنارة. استعمل قلم الجيل رول حتى اوضح بعض المناطق اللي تحتاج إنارة قوية او لمعة. بعدها استخدم قلم الممحات حتى اوضح بعض مناطق الإنارة. Darling, where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time stands still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking, girl. You never made a sound. استخدم قلم البي 4 حتى اوضح بعض التفاصيل والخطوط. حاول اوضح بعض الخطوط. بعدها استخدم مدعكة ورقية حتى اقلل من الحدة اللي ضفتها بالخطوط. ارجع اضيف انارة.
مثل ما تلاحظون. أحاول أضيف إنارة بالمناطق اللي تحتاج. بالنسبة للإنارة حاول أنه ما تبالغ بيها أكثر ولا تقلل منها، لأنه هذا الشي راح يطل الرسم أكثر اتزان. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. بعدها مرحلة الفينش، وهي مرحلة رسم الرموش، ودائما مرحلة رسم الرموش تكون بالأخير، المرحلة النهائية. والقلم اللي استخدمه دائما برسم الرموش هو قلم البي 8. حاول ترسم شعر الرموش بتركيز أكثر، لأنه مرحلة جدا مهمة. أحاول أزيد من حدة الرموش، أحاول أزيد الحد أكثر مثل ما تلاحظون. أقوم بتوزيع الرموش باتجاهاتها الصحيحة مثل ما تلاحظون، حتى يسهل علي رسمها. أوزعها بمناطقها الصحيحة وباتجاهاتها الصحيحة. وبعدها أحاول أزيد كثافتها، أزيد كثافة الرموش وأزيد من حدتها. ولهنا ينتهي درسنا بخصوص رسم العين بشكل مفصل، ويا ربي يكون الفيديو مفيد للجميع، وكل الحب والتقدير لكم حبايب قلبي. وكل اللي أريده منكم هو اشتراككم بقناتي ودعمكم المتواصل، ولا تنسون تضغطون زر اللايك إذا عجبكم الفيديو. في أمان الله، أشوفكم الدرس القادم. محبتي للجميع.